في لعيبه كتير يعني قديمه صراحه لو موجوده حاليا كان عملوا طفره كبيره، منهم كابتن حسن شحاته، منهم كابتن الخطيب، كابتن محمد حازم في الاسماعيلي، كابتن شحته الاسكندراني، يعني دول من الناس اللي هي اللعيبه اللي لها ثقل كبير جدا كان زمان وما خدوش حظهم من الكوره صراحه. دلوقتي في لعيبه يعني الواحد بيستمتع بيها صراحه، يعني منهم شيكابالا في الزمالك يعني برضه من المواهب القليله في الدوري المصري، منهم عبد الله السعيد في الشكر برضه من المواهب القليله.